البندير طالع ليه الدم. عويناتك الزين ديالي. Hi hi، سلام عليكم. السلام الزين. Good live، thank you. يلا ديروا لي j'aime، ديروا لي j'aime، ديروا لي j'aime. كي كديروا القلوبه ما عرفت منين نديرهم. الزين ديالي القلوبه ساهلين، كتبقاي عاد ديري بحال هكايا كيديروا لك القلوبه صافي. هادو هما القلوبه، ماشي بحال الانستغرام ولا الفيسبوك. الله يحفظك الزين ديالي. هانيه المداني، تحية لك من مورد، تحية من مورد الزين ديالي. واش j'aime هي التكباس، هي هذيك الزين ديالي. راه هما رجعوا بالخليجيه. اختي فدوى حتى تشوفي ال message اللي صيفط ليك على ال privé. واخا الزين ديالي بالزيف ديالها ديال صحراوه بالزيف ديالها صافي. دابا مزيان. لا ماشي تقطع ال live، سالا déchargea ليا التليفون البنات. ها انتم شوفوا راه كانت فيه، يلا ركبتو في ال charge. شوفوا شحال فيه، شتي شحال فيه، كتبان لك ولا لا؟ 7 بحال هادي. شوف شحال ديال عندي الزيف ديالها بحال هادي. دابا يلا غادي نشارجي فيه 7. ملي وصلت 5 déchargea ليا، داروا ليا زعما الظلام. كملتي الدار في الاصلاح؟ لا الزين ديالي مازال. ما ما بكات، توحشت وليدها لا غايب، واش حي ولا مات، فراق الدنيا شحال خايب، كنت دفنات وهنات، كنت دفنات وهنات، داوي القليب بصبر، الوقت اللي توحشات تمشي وتزور القبر. كانت كتعجبني هاد الاغنية، الناس ديال الحبيطريه القدام، ويلي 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 كنت كنموت عليها الحبيطريه وحق الله. قبيلة اش قالت لي؟ ظلمتيني، ماشي انا اللي قلت لك حكي سنانك وحده اخرى. لا لا ماشي انت يا الزين ديالي، غزال. ما قلتش لك انت يا غزال، لا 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 لا، انت يا غزال بين لا غزال الاخرى غزلان غزلان، كاين فرق. غزلان غزلان وكاين غزال غزال. شحال تعجبوني الله يحفظكم. حبيطريه حبيطريه، واه كتعجبني خصوصا هذيك الاغنية ديال الصوت ديالي في شكل. لا ها هما واقيلا عندهم décalé، لا عندهم ال réseau ماشي تلهي. ياك ما مسيت شي حاجة. عويناتك الزين ديالي الصوت ناقص، انا كتهضر ناقص. ياك ما حطات تليفونك على شي حاجة. شوفوا دابا مزيان، دابا مزيان، دابا مزيان. وقال هادي الصوت ناقص صافي مزيان دابا. صوت يا حليلي صوتي زوين. هاي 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 قال لك صوتي زوين. هي نعاود نغني لكم غادي نصر. الصوت ناقص بلاتي نمشي نجيب الميمه وحشت ولدها الغايب، واش حي ولا مات، فراق الدنيا شحال خايب، كنت فنات وهنا، داوي القليب بالصبر، الوقت اللي توحشات تمشي وتشوف القبر. بلاتي عاوتاني كانت كتعجبني هذيك ديال خلينا اختي، لاش حنا نقلبوا علينا المواجع. خليل اللي كتكتب ليا، اللي كتكتب ليا الارقام في هاد سميتو، الله يخليك بلا راس ما تمشيش للبار. يلا كنت فيها الزين ديالي. اشنو النوع ديال تليفونك؟ هذا الزين ديالي ال Ultra. هذا دابا هاد ال Ultra راه عندي عام ونص في راسك، وباقي حوايجو ما حيدتهمش ليه. Je t'aime trop moi aussi. صوتك زوين عويناتك الله يحفظك ليا الزين. ما بغيناش صاحبتي الحزن. ها التيك توك دابا وليتي تحلية ليه هو الانستغرام، ما كاينه لا البكا، ها الاحزان، ها اللي كتبكي، ها اللي كتنحط، ها اللي كتشكي، ها اللي كتبكي، ها اللي اختي يا لطيف يا لطيف يا لطيف. دخلت البارح وانا نعاود نخرج. يا اختي بزاف ما كنقدش انا، ما كنقدش هادشي. وحي مولاي رشيد نعم الزين ديالي. سوسو الله يحفظك، merci beaucoup الله يحفظك. فين هي ديلا دابا؟ ها انا اختي ما ناقص الصوت اختي. شوفوا دابا ناقص. ما كتهضرش بزاف الدريات حيت عندها اللي زيات مقموعين. لا لا ماشي مقموعين هادو، ويلي يلا كشريتو. وراه صاحبتي ملي كتهضري الصوت كيبان عندك شوية بعيد. صافي بالنسبة لهم مزيان هما الصوت، مزيان الصوت. درياتي راه كتنقص الصوت، حيتاش اصلا ولادها ناعسين ما تقدرش تغوت. هذاك الشيء علاش ولادها الا فاقوا ليها الجماعة سكتهم. شكرا البنات، thank you، الله يكبر بيكم. دابا مزيان، صافي قالوا لك ديري دابا مزيان. القصة ما فيا اختي اللي جبت شعري. قالوا لك دابا مزيان. سوق اليوم طماطم والخيار بقداش اليوم؟ الله اعلم الزين ديالي، انا كاع ما كنمشي للسوق. كله همه مسكينه ناري هاد المرة اللي عمرك سولت على كرهتي الطماطم الكرنب؟ والخيار. ويلي الزين ديالي في كاس مص. اشنو زعما كاين الكرنب في كاس مص في كسكسو؟ ويلي صاحبتي ما تقوليش لي ما كناكلش الكرنب، انا ماشي صحراويه راه شنو كليت اللي هبطوا وطلعي؟ الكرنب القران الفصه مع الحار، نري نري، والكرنب مع الحار نري، والملحه والملحه. او يا اختي اش من ultra عافاك؟ واش 21 ultra؟ شنو هي ultra؟ ولا هذا اللي عندي انا هي 22. الفصة خطر، الفصة خطر، قالت لك الفصة. ما عرفت شنو هي الفصة. سناء كيفاش خدمتي في التعليم في فرنسا؟ واش كملتي قرايتك تما؟ فين كملت قرايتي؟ يا اختي واعر واعر حاليا. thank you الزين ديالي. هذوك عما ما كملتش قرايتي، انا راه قارية حتى ال quatrième في المغرب. والله الا جيت انا حتى لهنايا كنحبكم. thank you وخدمت، بديت thank you. بلا حتى شي حاجه، بلا ديبلوم بلا والو. ومني خدمت معاهم بداو هما بداو تيدوزوا ليا les formations وبداو تيقريو فيا. ترو سنة قالت مايار تريبوندي عليها. مايار اه و فدوى قالت لك نقصي صوتك. انا الزين ديالي نقص، انا الزين ديالي راه ما كنعقل على راجلي لا على بنتي تبارك الله، كينعسو كنسد عليهم البيبان. زينب شكرا الزين ديالي، راجلي وبنتي صاحبتي منين خدات الحلقات من الشين يا سنة الحلقات ديالك من الشين كنرومبلاسيوها وكنقيو الاقسام ملي تيخرجوا الدراري، كنقيو حنا كل وحده فينا عندنا شي عدد ديال الاقسام. ها هي سنة كتقول لكم زعما فاش كنجاوبوا في خدامه. التليفون، عندنا بزاف ديال الحوايج ما نقدرش نقولوا لكم كاملين حيت كاينين شي حوايج ما خصنيش نقولهم. فدوى نقصي ال volume غنسمعوا سنة. واش كتسمعوا دابا ولا ما خليني كتسمعوش؟ نغني ساحيدي علينا من العقص، خلاتها غني اغنية تاع عمتي مليكة. عروسه وعريس والفرحه عندي فطرنا، هذه ليلة الخميس ونفرحوا يا جيراننا، نضحكوا نلعبوا ليهم يا رب تكمل ليهم اليوم ليلة الخميس، تكمل ليهم وهذه ليلة الخميس، عروسه وعريس والفرحه. زعما نخرج من ال live ونطلع، قالت لي نخرج من ال live ونطلع باش يتقاد الصوت. سيري بلاتي. عروسه. هذه الاغنية تاع عمتي فيما تكون تطيب شي حاجة تتكون تتشقى، ملي تتكون تتشقى تتبدا الدريات كتبقى تغني قسما بالله، تبقى تقول عروسه وعريس والفرحه عندي في دارنا، هذه ليلة الخميس. عرفتي وكترقق صوتها ملي كتوصل ديك الخميس العريس. ناري وحق الله، هذيك اختك يا اختي الزين ديالي، وحق الله ناري وحق الله عندنا العائلة راه حنا كنا زنزان، وحق الله راه كنا حنايا زنزان ومن طرف والله العظيم حنا فن اريرن. واحد مرت خال با كنقولوا لها لا خالي ملي كتبدا تغني امول طاقية، ايوا واش عينيك فيا، ايوا اقولها ليا، ايوا تنو تنو تن، ايوا زينة كيف. حنا يا اختي شي اغاني واعرين حق الله. ماما ملي تبدا تغني، ماما ملي كتسها وتبدا تغني تتقول لك الحاج درياسه الله يرحمك الحاج درياسه، ما كاينش بحال درياسه، ما كاينش بحال درياسه. واس عملتي يا راسطه نرسل لبوكي زي غدا وقبض عمرك وما يليم. سي القصة تاع راسطه، سي قصة تاع راسطه. درياسه ملي كيبدا يعاود في قصة راسطه مسكينه مسات حملات، كلات من واحد الصزره وحملات، وكان با غادي يقتلها. وسمعي درياسه، وكان با غادي يقتلها، وساعة مسكينه هي راه كاع ما مسكينه ما دارت والو، ما مسات مع حتى شي واحد، عاد تمره ولاو الناس كيزوروا في ديك التمرة، ولا داك الدري ديالها ولداتو، ملي ولاو ولداتو تزاد داك الدري، وسبحان الله العظيم تحلات الصزره ودخل فيها، تحلات الصزره. سمعي لدرياسه، درياسه راه كيقول داك السي واعر وزين وبعقلو. شكرا اختي ساري طاح عقل ماما، عقل ديالي هو درياسه ومصباحي. تحية لك الزين ديال مكناس. انا كنت كتعجبني عزيزه المكناسيه. هاي لي شكون اللي كيعقل على ديك الاغنية ديال الي زمانها تيقلقل في الكيسان؟ هانا الصوت مزيان، الصوت مزيان. باقي ضعيف عندك الصوت. او ضعيف. واش حاطه التليفون على شي من التحت؟ لا لا ما حاطه والو. ايوا صافي. اللي زيات اللي عندهم الصوت بعد مكناس كتعجبني عزيزه المكناسيه ديال هذيك. حتى حنا كنا كنتصنتوا العزة مكناسيه بزاف حنا. ناري، خصوصا ملي كنا كنبغيو نشدو، ملي كنبغيو نشدو الدريات الطريق. ناري هي كدوي بشويه، كدوي على حساب ولادها، كتخاف لا يخافوا يفيقوا لها صاحبتي، لا فاقوا لها دوك التوامه الجماعة نعسهم لها. تبارك الله، ربي يحفظكم البنات. thank you، ربي يكبر ليكم ويكبر بيكم. اليوم طيبت واحد الحسوه وطيبت واحد توشي عامرة بالكفته بال pâtes feuilletées. غدا نحطها لكم ان شاء الله. عاد نجي عندكم في الصيف. جي مرحبا بك، غادا نجي عندكم في الصيف والله. جي مرحبا بك. الكيلو بدينار، دينار تفضلوا. الزين ديالي حنا ما كنهضروش بالدينار، حنا كنهضروا بالدرهم. ما كاينه 10 دراهم والله يعطيك صحيحتك. ما عندناش الزين ديالي حنا الدينار. الدينار كيتحسب في تونس، تونس اللي كنحسبوا بالدينار. باي باي حبيبتي، حنا ما نحسبوش بالدين. انتم ها انتم الدريات كندير معكم مجهود عويص وكنقطع وكيسالي التليفون وكنحرم راسي من النوم باش نبقى معاكم ونفوج عليكم وتفوجوا عليا وما كديروش ليا حتى j'aime. واش ما نستاهل j'aime؟ ما نستاهل j'aime اختي، راه j'aime فابور. ها انتم يا البنات قولوا لي وقتاش تجي باش نطيب لكم شي حاجة تكون زوينة وناكلوا ونتمتعوا ونديروا داكشي. عفويات بزاف تدخل الخاطر. الله يحفظكم الدريات اللي بغى تجي. شوفوا تصحابوني كنربح شي حاجة على ال j'aime. شوفوا والو، باري هادو الكادويات اللي صيفطوا ليا. الله يحفظكم البنات. thank you thank you، شكرا. عادي قالت لك واش عادي تكون المراة طويلة على الراجل؟ عادي جدا، عادي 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 جدا. كون كنجيبو طويل كاع ما تسولي الزين ديالي. كون كنجيبو طويل ناري والله ما تسولينا تقولي لنا ناري الراجل ديالي كنحمق عليه من زيناتو وعرفتي وتقدم ليا وهادي وظريف في الدقة. وبغيت بحال ديك appareil فاش درتي رابوز لبنتك. فين كاينه نتيا؟ فين كاينه؟ بغيت غير نشوف وجوهكم الزينين. الله يطول يا عمرك والله. جي مرحبا بك وحق الله العظيم. غير جي، ها رمضان جاي وجي فطري معانا. انا تندير الفطور تيجيو عند الناس يفطروا. اختي قولي لي منين شريتي كاندوره اللي لا لابسه؟ انا يا الزين ديالي هذه الزين ديالي راه قفطان، راه مخيطه الزين ديالي هذا، راه مخيط بالخياطه اليد. بغيت غير نشوف وجوهكم. جي مرحبا بك. عندي ولد انا طويلة اكثر منه ولكن تحرمت من ال talon. انت الزين ديالي ويلا كنت كنعرف واحد المراة انايا طول من راجلها بامتار وكتلبس ال talon وكيبان راجلها قدامها بحال شي جيب حاطاه في جنبها وحق الله. وعادي نتوما كتعقدوا الامور. في اوروبا كاع ما كاين داك الشيء. في اوروبا كاع ما كاين. لا بغات تلبس ال talon كتلبس ال talon، لا بغات تلبس القصير كتلبس القصير، لا بغات تلبس الطويل كتلبس الطويل. ماشي مشكل، الراجل هو يكون راجل في الشخصية ديالو. اما في الطول ولا القصر ما كيتعبرش الراجل بالطول ولا القصر ديالو، كيتعجر فوق. الراجل يكون راجل صافي بالعقليه. زينب شافو الله يحفظك. السلام، كتعجبني ما شاء الله، كتدخل الخاطر، كنبقى نتفرج فيك. مرحبا بك زينب ايطاليا، تحية ناس ايطاليا. اختي انا كاينه في المغرب، ولدي عنده الضيقه وعند فينا بلاصة في المغرب. الحمد لله يا رب العالمين. الا كنتي كاينه في كازا نصيفط لك وحده في سبيل. اختي الراجل هو الطول الزين ديالي اللي كيبقاو يتشرطوا. الراجل طويل، الراجل قصير، الراجل عامر، الراجل ضعيف، الراجل لاوي، الراجل سلاوي. ملي كتبقاي بحال هكا تشرطي تتوصلي ل 50 عام تولي باغا ما عرفت كي داير ها وتاخدي. بقاوش تحقروا على الدريات. ملي كيكون واحد باقي صغير ما يتشرط، ولكن ملي كتوصل واحد l'âge تبقاي كاع تشرطي. واحد عندكم في كازا نعطيها لك، كتقولي على ربان ولد وليد ولا بنيه، الله يجعل شي بركة. نصيفطها لك في سبيل الله، والله تنصيفطها لك في سبيل الله. الا كان شي واحد غادي يجي ديها من كازا نصيفطها، قولي لي صيفطها. الله يخليها لك الزين ديالي. شوفي دخلوا عندي الانستغرام، دخلوا عندي الانستغرام. ويلي اختي انا بغيت نكبر المؤخرة، شنو ندير؟ ما تبقايش خراي في باري. خري الخريه تجمع. انا في 75. هذيك راه صاحبتي راه على المتحف ديال الاخرى قنيطره. اختي شوفي الا كانت عندك شي عائلة في كازا قولي لي نديها لها تجيو نتوما وزوها من عندها. نواعدك نقدر. ربي يحفظك اختي اسلام. فهمتي كيفاش؟ من حيت باش نوعدك عليا نتوما ما نواعدكش. الا كان عندك شي عائلة في كازا شنو؟ صيفطيهم. كبرت على الزين ديالي. ونعطي عليهم. اويلي قالك ما نكبر المؤخره، الناس كيكبروا عقلهم، وهي باغا تكبر ليا المؤخره. المؤخرة اش كديري بها؟ راه غادي تجلسي عليها وتبغجيها. اشنو هو المستفاد منها؟ اشنو المستفاد؟ سمحي لي، خاصكم تكبروا عقلكم. مثلا انت علاش تكبري المؤخرة ديالك؟ اش تستافدي؟ باش تشري سروال زايد في الطول شويه، زايد في العرض شويه. كبروا عقلكم، المؤخرة كتبقى بلاصة راه غياكلك غدود غدود. الا بغيتي تكبريها ما تبقايش تخراي، جمعي خريتك، ما تبقايش تحطيها عند من والا. سالينا، سدي سدي المسائل، جمع جمع جمع، تيخرج لك ديور تما اللي ما تبقايش باغاها وتلقي الباب. باش نشرح للدراري على الضيقه. شوفي الزين ديالي، الزوج الا بغاك كيبغيك كما انت، وانت كتبغي راسك كما انت. راه ما بغيتيش راسك كما انت عمرك ما تسناي شي واحد يبغيك. ما بقات لا فورما لا في الطولة لا في التجريده. انا نقولها لك من الاخر، ما تيخليش الدري تقولي حق خصني راجل قال لي ضعافي، قال لي غلاضي، قال لي كبري المؤخره، قال لي كبري المؤوله. مزيان كديريها. التجاهلات واللحسه والكرسه والفرسه والخرشه وال sirop تاع الغلط وال sirop تاع الرق وال sirop تاع هادي، كتخرجوها على راسكم. تبغيو باش تزيانو تتبقاو غاديين للسبيطارات تداويو حاجة اخرى، مرضوا بلاصة باش نتوما تداويو بلاصة. نتوما مسطين. انا رجيت الفرح راني جاوبتك قبيلة، تصويرتي انايا بلاتي راني جاوبتك في الانستغرام، راني جاوبت كلشي. انا باش يلاه جيت لفرنسا نوريك انايا قداش كنت على الدراري الصغار. هذيك البابيالوغ الطويلة. شوفي شوفي انايا تبارك الله فاش يلاه جيت، شوفيني انا الفرق ما بيني انا وما بين راجلي. شوف ها جات ماشي طولة قداش كنت ضعيفة. ها راجلي فين واصلاني؟ شيني انا وسنة، سنة كانت حامله. ها شوفي انا فين واصلاني، بلاتي نوريك. لما جات لا شوفي عمر كي ما تقارني لا بالطول لا بالغلط لا بالعرض لا بالتزبته. اللي كيبغيك كيقبل عليك كيما انت. تستعملي لي واحد وعاد باش كتستعملي لي فونتولين، تستعملي الزرقاء هي الاولى، عاد باش كتستعملي فليكسودين. يا ويلي صاحبتي، نصحي الناس يجيو لفرنسا. oui نصحهم يجيو لفرنسا باش عمرني ما درت شي حاجة على قبل شي واحد. انايا اللي كيبغيك كيبغيك كيما انت. كتخدمي في المغرب، كتخدمي في المغرب، ولكن كتخدمي بلا. شوفي الصقعه قداش كنت، شوفي قداش كنت. شوف كتخدمي كضربي ثمنه ولكن بلا ثمن. هادشي اللي كيضرك، فهمتي؟ انت في بلاد اختك في بلاد لا الزين ديالي، حنا بجوجنا في بلاصة وحده، بلاصة وحده. عمري 43 واسكتو. انا كنهضر في جهة وسنة كتهضر في جهة. ها انا حيت لسان الصوت. لا شوفوا الدريات، انا ما كنوجد حتى شي حاجة لرمضان، ما كنوجد حتى شي حاجة لرمضان. واش انا الزين ديالي ضامنه من هنا لراسي، من هنا لرمضان انا واش نبقى عايشه ولا حيه؟ راه البنت البارح نعسات ماتت الله يرحم، راجلها راه بارك يلوح في السطوريات ويعاود فرحان كيطلع ال compte، كانت عنده 150 تا ولا في 600 طالع في 700. والسيد تصر صاحبتي، ويلي ويلي صاحبتي تا انايا الراجل ديالي نموت ياخذ الكونطات ديالي بدا يسترزق بهم. والله سمحي لي دابا راه ولات الموت تجارة، الموت راه ولات دابا تجارة، ولا ما بقاش اختي القلب ولا شي لعبه، ما بقاش داك الشيء. خصها منين تخرجني الروح نبقى انا نموت ويبقى يفيلمي فيا، نبقى نقول راه ليا 10 بالله يلقالي، كيبقى يقول لي ma femme est morte, ma femme, regardez ma femme, la dernière minute de ma femme, quelqu'un qui n'a pas regardé ma femme la dernière minute, elle a passé le temps, elle a pas passé le temps, regarde ma femme, regarde, elle a ouvert la bouche, elle a ouvert la bouche, oh elle est morte, elle est morte, elle a laissé les yeux ouverts. Est-ce que les fans de ma femme, est-ce que j'ai fermé les yeux de ma femme ou j'ai laissé? Est-ce qu'on brûlait la femme, on s'est enterré, on s'en est pas. شوف الزين ديالي، الحرمة ديال الميت خصها تحترم. اللي كيموت ما كاينش النشير، النشير اللي بغى ينشر كينشر الحوايج في السطح. سمحي لي اللي قلبو تاع بصح السيد راه بارك وينشر، ينشر. ها هي ماتت، ها هو البياص هذيك زيدون راه حرمه، راه امراة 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 مرأة مرأة صاحبتي. راه كيقولها المرأة ملي كتموت شكون خصو يشوفها؟ راجلها وباها وخوتها فقط. الا فاتت هادو ولا ولاد عمامها لا ولاد خواتها خوالاتها ما خصهمش يهزوها حتى فوق كتافهم، ما خصهمش يهزوها ولاد خوالها ولاد عمها ولا ولاد خوالاتها ما خصهمش يهزوها، لا غيهز باها وخوتها وراجلها فقط. الا ما كانوش هادو عاد باش السيد هي ميته فوق البياص، هيا فوق البياص. ما حنا ما كنعرفوش حنا الموتى فوق البياص، هيا فوق البياص، هيا في المقبرة، هيا هازينه ولا كيدفنها الرجال، كيدفنوا الشميت كيصوروا، اللي ما كيجيوه حتى شي حاجة كيرميو على التراب، وهو اللي راجلها مسكين مكسم وغادي كيصور في الرجالة كيرميو على التراب. ايوا خويا اسمح ليا. اسمح ليا وداير live. Ah oui ah oui اختو ترفتي اخويا la dose ديال الموتى، انت رفتي la dose، طلعتي الليل فوق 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 اخويا، طلعتي حتى هي la dose. ويلي ويلي على ال live، قطع ال live في الانستغرام داز للتيك توك يربح شوية الوريدات. سكاكيت اللي عطاه خدو الارض. يا الزين ديالي. اش قالت لي؟ راه نتوما ما كتسمعوا حتى واحد فيكم، الروينه في الكوزينه. هذيك انا الدرية كنسمع قالت لي الزين على ديالي. حساب عندها مشكل، دوزي دير انستغرام ونجاوبك. سناء على شحال ولا تويتوميين ديالك؟ كانت عندي انا كنشري الشباكيه وكلشي، شري الزين ديالي، زعما كنشري داكشي ما عنديش. شوفي انايا علاش كتلقايني ضعيفه؟ حيت ما كناكلش الحلويات بزاف، ما كناكلش سلو، ما كناكل شي حلوة عيد ميلادي ما كناكلهاش والله، ما كنذوق حيت كناخذ دابا طريف كذا وكصافي. ما عنديش مع الحلويات كاع، الحلويات بصفة عامه، واخا ديري ليا حلوة بوها قد القصر ما كناكلهاش، كنشوفها كنتخلع. ما عنديش مع الحلويات بتاتا، ما كناخذش، ما كندخلش انا pâtisserie، ما عنديش مع داكشي كامل. لا الكرواسه، كرواسه كتجيني بحال كناكل بونجا، داكشي pain chocolat ما كنحملوش. ديك اللي عندك الكرش ديري السلوفان لكرشك، ديري السلوفان وعودي تمشي به، ملي كتمشي كتعرق ديري السلوفان. شوفي انا واحد الانسانة خبزاويه، كيفاش نضعاف؟ قطعي الماكله، قولي لشي خوك ولا شي ولد عمك ولا شي شمكار كيدوز من حداكم الدرب كيخلعك، قول لي وقف عليك في شي دوره يشنق عليك والله يسطيحي لك والو بالهلا يطريلك. تكوني غاده هزي ساكك، قول لي راه غادي ندوز غدا مع العشية، ويتلقى لك هو شي صاحبو يحطوا عليك شي موس بحالك، والله يا اختي تضعافي ما بين 5 دقائق، قسما بالله ما ضعافيتي يجي دفلي عليا ولا شي واحد يخطفك يلوح امك في شي صومال، سيري الصومال. كيفاش اختي لقيتي فرنساوي؟ ايوا اختي درا كيفاش لقيتي فرنساوي؟ عاجي ولقى فرنساوي، ويلي ويلي خاصك تشاطي. كيفاش لقيتي فرنساوي؟ راه لقيتو في بلادو، ياك ما تصحابيني لقيتو في بلادي؟ ويلي كاع قاعدة زهر عند الفقيه. سنة ما عرفتش تقول، كتجاوبي على الكومونتيرات. اللي كيضعف اكثر المشاكل والعقص. والله الا كاينه شي وحده اللي عندها شي مشاكل تاع الدنيا والدين وكتلقاها غليظة من فما كيطلع لها الدم كتبقى. كنعرف واحد المراة وحق الله كانت كتبكي واحد النهاريات وحطينا الماكله، عرفتي اش كدير؟ تبارك الله، عرفتي كتشد الخبز كدير ما ريتاتش. ملي شافتني كنشوفها خرجت فيها عينيا، قلت هادي زعما راه كتبكي، وهي تقول لي انا اختي راه ملي كيطلع لي الدم بنتي، انا راه ملي كيطلع لي الدم كتحل لي على الشهية، عرفتي كتاكل تاكل تاكل. الله يا قالت لي والله يا بنيتي انا كتحل لي الشهية على الماكلة ما عرفتش اش غندير ليها. وعرفتي تبارك الله المراة قداش ولا كتبرك فوق السداري، السداري كينوض يشهد. عرفتي تبارك الله ملي كتبدا تتمشى كتعرفوا هذيك واحد سميتها كاين اختي اللي كي تبارك الله. فين وصلتي في ال permis؟ باقي في بلاصتو الزين ديالي. سلوفان زوين الكرش، كديري سلوفان وعاد باش كديري الكرش. ادم مطيع ياك كنولد انا بالفتيح. فدوى واش انا دايرة الفلتر؟ لا حيت دايرة الضو. صافي. علاش؟ عابا سولتك من حيت ما بالك وجهك زوين ونوره. وياه من حيت انا كنت كنولد الدريات بالفتيح. تحية لبنت حيفا، تحية لكم الزوينات. انا راجلي انا شاكه فيه تيخوني، كيفاش نتعامل معاه؟ انا ديما كنت كندير شاكه فيه. والشك راه كيولد الغيرة، والغيرة كتولد المشاكل، والمشاكل كيولدوا الطلاق، والطلاق تيولدوا عاوتاني الروينه في داركم، وبزاف تاع الحوايج. الشك راه هو اللي كيخرج على الناس. اكبر مشاكل هو الشك الزين ديالي. حتى نهار تحصلي هو دابا اختي عشاكه، خلي قولي عاد بلا مش راجل وسير توضي وصلي واحد جوج ركعات، لا كان داير شي حاجة غادي يبان. بقاش تروني راسك. انا بعدا ما فياش داكشي قوة التقلاب وقوه الشك وقوه هذاك الشيء، والله ما عندي معاه، ما كنقلبش انايا من ورا شي واحد، حيت هذاك الشيء غيضرك راسك. خليني اختي نضحك شوية، خليوني غادي نمشي ننعس انايا صافي، مابقاش ليا الحال، خصني نمشي ننعس. غدا غنفيق مع 7 الصباح باش ندي بنتي للمدرسة، باش نلبس لبنتي. اختي توحشت هذاك الفينتر عجبني. ناري بنت سنة فاقت فاق سلطان. وهي اختي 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 هذيك اختي ولدها مسكين فاق. والله الا فايقه مع 7 الصباح. خصني نمشي نرقد، نمشي نرقد اصاحبتي، خصني نسكت. شي وحده ملي كتكون شي وحده ملي كتبداي تعاودي ليها في شي عزا ولا شي حاجة وراجلها ولا على ولادها ولا شي حاجه، كتكون كتبقى دير لك. خليتكم على خير الرفاق، نمشي نعسو. انا فيقتولك. صافي فاق لها الدريه اختي. شي وحده ملي كتلاقاي معاها في شي زنقه كتبقى الشي راه قلت لكم راه زادت الصوت شوية كيفيقوا لها الدراري مسكينه. شي وحده ملي شي وحده كتلاقاي معاها وهي كتكون شوف دوك العيالات اللي كيديروا راسهم قافزات بزاف، كتلاقاي معاها في الزنقة كتقول لها السلام، كتقول لك عليكم السلام فاطمة، كدير اختي لاباس عليك كلشي بخير، كديري وليدات كلشي مزيان، كدير زمانك لاباس عليه، غبرتي يا اختي شحال ديما شتك في الحمام، بالصحة بالصحة والله كون قلتها لي والله تنجي نحك لك، والله تنجي نحك لك. وكي دايرة مع شي كدير وليدات برا لاباس عليهم، جواد العام جواد العام ما جاوش اختي الله يجيبهم على خير، غيجيو عندك نسينا مقرعه الريح عندك كنضحك معاك كنضحك معاك ويلي هما شحال قدهم يجيبوا يا اختي، شحال قدهم يجيبوا بزاف عليهم بزاف مساكن، كيجيبوا الطوموبيل كيجيبوا الطوموبيل، الطيارة ما عندهمش بزاف، ما عندهمش كواله، لا ما عندهمش كواله يا اختي. احسن عوانهم احسن عوانهم مساكن، شحال كيعطيهم 20 كيلو 20 كيلو بارزة بارزة. ديك النهار شفت بنتك راه تبارك الله 4 البوالس تبارك الله، خلصت عليهم مسكينه، خلصت عليهم كتخلص عليهم في المطار مسكينه مسكينه. وراجلها تبارك الله راجلها هذاك اللي جا معاها راجلها مسكين فن راجلها ما شاء الله تبارك الرحمن، ماشي مغربي ماشي مغربي تبارك. عرفتي يا اختي كيضحك فيه الضحك فيه الضحك فيه الضحك، عرفتي شفت فيه، عرفتي بغيت نقول ليه السلام سبحان الله العظيم. تا هما كيبغيونا، هما نصارى ديال فرنسا بحق الله كيبغيونا وحق الله يا اختي. شفت فيه قلت ليه السلام مسكين فهمني ويقول يا bonjour bonjour. عرفتي يا اختي والله الا بقى كيتبتسم ليا تشفنا داير دراسة العقل تبارك الله زوين ما شاء الله. ها تبارك الله يا اختي تبارك الله. هي امتى تزوجات دارت العرس ليه باقا دير العرس هنايا ولداتها مسكينه. الشاشة هازه واحد الوليد شاب كان صحابو هذاك كان صحابو زعما كاين واش ولد راجلها ولدها تبارك الله امتى ولدات ما شاء الله تبارك الرحمن الله يزيدها الله يزيدها تبارك الله مسكينه مسكينه. بصح تبارك الله. وراجلها شحال عندو من عام كيبان تبارك الله صغير كاع ما باينة عليه 40 عام، كاع ما باينة عليه 40 عام. شحال عنده؟ تبارك الله 47، ما بيناش عليه وحق الله ما بينا عليه. تقولي السيد عنده 20 ولا 25 وحق الله والله ما هما اختي كيديروا الرياضة وكياكلوا الخص بحالنا حنا كنعطيوها على المرقه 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 المرقه. اختي لا والله ما باينة عليا اختي. شوفي انايا هرمت ويلي قريب يكون قريني تبارك الله والله ما باينة عليا اختي. انا كون لبست ويلي فاطمة كون مشيت انا لبرا، ولبست اختي لبست لك شي صيرفيطه ومشيت كنجري كون راني انا نبان صغر منه. وي بنتك حامله بانت ليا كرشها ياك ما فيها المصران، الا فيها المصران ديري لها الورد، فيها المصران مسكينه ياك ما فيها القبض حامله. مبروك على والله حتى قلتها في راسي وحق الله حتى قلتها في راسي، قلت راه واقيلا حامله ولا قلت واقيلا فيها المصران والله ما عرفت والله تبارك الله. وراه عاد من حدايا وراجلها تبسم ليا وانا ما حشمت نوقفها والله الا حشمت نوقفها ولا اني الله يخليهم ليه الله يخليهم ليه. وليدك لاباس عليه بخير كمل القراية كمل مسكين باقي ما جوجش. والله الا سلمت عليه سلمى بنتي البارح قالت لي ماما ما عرفتش محمد ولد خالتي فاطمة ما عرفتش فين وصل من نهار اللي مشى يقرا، فين مشى يقرا ما عرفتش اكادير ولا ما عرفتش فرنسا ولا ما عرفت المان ولا ما عرفت طنجه. قالتها لي والله يا اختي ما ديت ما جبت. العقل كيتلف. فرنسا مسكين مشى حدا اختو مسكين. الله يخليهم لك الله يخليهم لك، شفناهم بعين الرحمة الله يكمل عليهم الله يكمل عليهم. مزيان يتونس حدا اختو نيت مزيان مزيان. حيدي الفينتر خليني الزين ديالي بالفينتر، مالك خليني بالفينتر خليني الزين ديالي. كونسيسترا commissariat ويلي هذيك commissariat قريتها كونسيسترا الله يعطيني ما ناكل. ويلي commissariat تكتبي commissariat بالعربية تي كاتبه ليا فيها انشاء كاتبه السي والسي والايم والايم والاي والاي. اويلي دايرة كل جوج من الحاجة جاية تخطبي فيا. تكتبي commissariat نيشان بحال اللي كنكتبها انايا كنكتب بالكا بحال كريم وايم والسي والريا صافي هي هذيك commissariat. تي صاحبتي جاية دايرة فيها جوج من الحاجة، تلفتي ليا القراية يا لطيف. انا راه اختي راه ما قارياش، انا مازال ما رزقني ربي الذرية الصالحة، الذرية ودار شيخي يرموا لي الهضرة، ما يخلوش ولادهم يجيو عندي يقولوا لهم راهي عاقرة. واش بغيتي ديري بولادهم؟ اش بغيتي يا الممسوخه ديري بولادهم؟ واش انتي ناقصك الصداع؟ واش انتي يا اختي الناس كيحيدوا عليهم المشاكل وانتي كتزيدي المشاكل؟ يا سيدي ربي يعطيه اللي فتنها. صاحبتي بغيتي الولاد الصغار، اجي نعطيك اختي شله ديال الدراري الصغار، راه ما تهزيهمش شي ركبي وشي راريبي وشي نعسي وشي حطي. ها ولا الزين ديالي انت مالك ما ديري مانطا وتنعسي، راه داكشي اللي ما خلاش والديك تحملي. الستريس هازه الهم ديال عباد الله. انت حطي كل واحد يهز بزاكلو معاه، كل واحد اللي عندو شي برهوش يشدو، اللي عندو شي قندوح يشدو، باش يلا تحملي على خاطرك. انت تتي ناعسه ودماغك خدام مع ولاد الناس. هاتي مالك انت كغديري تتحملي الزين ديالي، كغديري تتحملي، دخلت عليك بالله كغديري تتحملي، انت هازاه من الناس اكثر من همك. هاوي مديه في ولاد الناس. كاينين شي وحدين راه ولادهم كيبغيوها امتى تشديهم من عندهم، كيخلصوا عليهم الفلوس، كيقلبوا اللي يشدهم اليوم يخلصوا عليهم فلوس. انت هازاه الناس وباغا تحملي. عطي راسك الراحة، خوي راسك، خوي راسك ونعسي وارتاحي وترخاي وتشوفي راسك واش تحملي ولا ما تحمليش. ترخاي اختي، شدي عليك في بيت بالساروت وديري شي موسيقى هادئة ياكي، ونعسي وشخري، نعسي وشخري باش تحسي اختي بالعالم، حسي بالعالم. انت اش بغيتي يا صاحبتي المشاكل؟ هاوي انت فين خليتي راسك فين تحملي؟ انت يا صاحبتي stress ديالك ما يخليكش تحملي انت. هاوي ما كيشدوا عليا ولادهم، شدوا عليك ولادهم، انت خاصك الضجيج، خاصك الصداع. سير الا شدوا عليك ولادهم بغيتي الصداع وبغيتي الهم، سيري اختي على الحديقة، الحديقة يا براشي بقاو يطيروا عليك قهد انت زكا انت. دعي معانا نجيو ان شاء الله للمغرب ونجيبوا لك ولادنا، غتطلعوا لك فوق قنتك مع ولاد فرنسا تبارك الله ظريفين. تبارك الله ما زاد في الخير غير حنا. عندي تبارك الله ولاد اختي كاينين 3، ولاد سنة تبارك الله 5، وعندي انا وحيده خاص على اللي يشدهم لينا وحنا نمشيو نطوطحوا في المغرب. غنجيو ندورو ونجيو نخليوهم ليك. الا بغيتي تشديهم جي خدمي، نعطيوهم لك فابور، اجي ونعطيوك حتى البيت، نعطيوك حتى البيت وشديهم لينا، شديهم لينا الزين ديالي. بينا ما نمشيو ندورو شوية في المغرب. كيشي انا دابا وليت مشهورة، خاصني نمشي للمغرب يعيطوا عليا ندير لهم الاشعارات ولا شي حاجة زعما كاينه، ونخلي لك بنيتي وتهلاي فيها. عارفه كتهلاي فيها حيت انت دابا باغا تهلاي في الدراري الصغار. ما نخافش على بنتي معاك، ما نخافش على صافي. اجي مرحبا بك. شوفي انا ساكنة في حمولي رشيد صافي. اختي اش قالت ليا؟ كطولي في الموضوع. مالنا اختي اش تابعنا؟ مالناش تابعنا. اللي زربوا راه مات وراه مستفين في الروضة، كاع اللي زرب راه شاد موضعو في الروضة. مالنا اختي تابعنا حنايا كنطول في الموضوع؟ ماني ما نطول في الموضوع اختي. واش بغيتيني ندير لك اختي النقط ونخلي لك الحروف ونقول لك ديري لي جملة مفيدة؟ انا ما عنديش هادشي. خاصني اختي نهضر الهضرة كاملة، نخوي قلبي، شي حاجة كضرني كنخوي نخوي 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 نخوي، ما نخلي حتى حاجة في قلبي. اوي اصاحبتي الا ما هضرتش وتفشيت كيبقى فيا الحن، نبقى بيت حدا راجلي. واحد النهار الصقعه سمعي اش طرا ليا. واحد النهار يلاه ولدت بنتي، قسما بالله يلاه ولدت بنتي، وانايا ديك الساعة نسيت راسي بانني زعما كاينه مع الراجل ديالي كيقول لي بنتك ما تنعسيهاش حداك، حطيها في واحد الكونه. وانا ملي كنوض كنردعها بحال البقرة، نجبد بزازلي ونردعها. ملي كنردعها الدريه كنحطها حدايا. مع المرة الاولى فاش اول ولاده ليا كنعس بحال هكا، كنعس واختي وكنبدا نحلم الشيطان ولد الهم كيجيبوا ليا في ودنيا، ويلي كيبوا ليا في ودنيا. وكنوض بالليل كنوض الراجل كنشنق عليه كنقول ليه واه واه، كنبدا نغوت كنقول ليه qu'est-ce qu'il y a، كنقول ليه نوض نعسي على الدريه قتلتيها نوض. كيقول لي qu'est-ce qu'il y a، هو راه ناعس قسما بالله. كنبقى نقول ليه au secours au secours lève-toi lève-toi lève-toi، والدريه راه ناعسه على اليمين وانا كندفع فيه في اليسار. كيقول لي qu'est-ce qu'il y a، كنقول ليه تا la fille la fille t'as dormi sur la fille t'as dormi sur la fille. هو تتيا مع مسكين كان كيسهر معايا كيدوخ كيبقى يدير ليا بحال راسو متقل عليه، فيه راسو فيه 20 كيلو متقل عليه. ملي كيبغي يهزو من المخدة باش يجاوبني حتى كنفيق انا ونصحى ونقول ليه رجع نعس، رجع ترقد، يرقد عليك النص رجع ترقد. اويلي الدريه وكنفيقو الدري كيبقى يقول لي qu'est-ce qu'il y a. Qu'est-ce qu'il y a؟ Oui. وكيرجع ينعس. انا راه كنفيق وكنتفكر الدريه حدايا ونوض نشعل الضو، السيد فينا هو مغيب، ونرجع عاوتاني نردع ونقعد بالله باش نراجع ونعس. واحد النهار نط لقيت راسي كنجر ليه في درعانو، كان كنصحاب راسي كنهز في الدريه وكنهز ليه درعانو، كنقول ويلي مال الدريه تقالت، ويلي مال الدريه تقالت، ياك ما كبرات، كبروها ليا اهل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. عرفتي كنهز ليه في درعانو مع درعانو تقالين عليا وطافي الضو كنجر فيه، وهو تقول يا اختي ناض وقال لي زكاي عليا ولا هداي عليا ولا درعاني هذوك، والله ما قال ليا، خلاني كنجر لي واحد شوية الدريه شتا كنقول او الدريه ما بغاش تهز ليا كاع، تقالت للدرجة مني وعيت لقيت راسي كنهز في السيد وخليت الدريه كتبكي في الجهة الاخرى وانا نعاود نهزها عاوتاني. ايوا اختي راه ملي تولدي هادو هما الحالات اللي غيوليو يطراو لك. ها ملي تولدي هاد الدريه تعقلوا على هاد الشيء. شحال في عمرك؟ 34 وطالعه في الخمسة تبارك الله، خمسة والخمامس والحرمان في الكمامس. ايوا اختي بزاف. عتقي راه انستغرام اللي رجعتي بلوكاو ليا message باش نصيفط ليك. ها ورا انت يا صاحبتي واقيلا ما رجعتينيش، انت واقيلا ما رجعتينيش، عندك يكونوا بلوكاوني انا. لا لا ما بلوكاونيش. اختفاء ميمي يثير متابعيها. علاش اختي يثيروا متابعيها؟ اختفاء ميمي، ويلي على اختفاء ميمي، مال ميمي ما تمشيش تدوز شهر العسل مع راجل، راه قالت لك ميمي جابت صاحبها، صاحب راجلها معاها وجا يدير لها الطيارة في المغرب، وهي بغات تمشي تقدى صحاب الزنزانة، كره مشات تقدى صحاب الزنزانة، كره وحلات في درب السلطان. امينه الزين ديالي حيدي الفينتر، خليني الزين ديالي. صافي الدريات غادي نمشي نعس، والله الا غنمشي نعس صافي، عييت. الله يخليكم ديما ضاحكين، c'est pas bon filtre. هو الدريات oh my God، I'm happy I'm happy I'm happy. شنو هي I'm happy الدريات؟ هي زعما كاينه حبيت، اي انا حبيت. اويلا صاحبتي راه غدا غنفيق مع 7 الصباح، نتوما تصبحوا ناعسين. Thank you اختي الزين ديالي، شكرا البنات الله يكبر بكم. ايوا صاحبتي انا يا اختي منين نوض الصباح نبدا نكمع، نتوما راه غتصبحوا غدا كاع. عرفتوا اليوم التماره اللي ضربت كي دايرة ولا لا؟ قسما بالله واحد التماره ضربت ما يعالم بها غير سيدي ربي، وما بغيتش نتخلى عليكم ما نديرش لكم ال live وحق الله. عرفتي راه التماره ضربت اليوم راه هزيت عرفتي بكاميو ديال الكراطن، قسما بالله. نتوما ما حطيتش لكم هذا الفيديو، شوفوا البنات ها هو باقي كاع ما درت ليه ابي بلي شي. ها شوفوا الدريات، شوف هادشي كامل انا اللي استفتو، انا اللي استفتو. راه كتشوفوني كنضحك، كتشوفوني كنضحك وكتشوفوني هادشي، ولكن انا راه مرجله. وريتكم البارح تبارك الله الدرعينه تبارك الله مرجله. اختي الراجل ديالي خصني نعاونو مسكين، واش انا نخلي الراجل ديالي يتعطب ليا؟ خصني نعاون الراجل ديالي. ياو المراة راه مع الراجل في السراء وفي الضراء. ايوا خاصني دور نعاون الراجل ونكون انا وياه مرا. والله الا باس ليا راسي قبيلة وقال لي merci ma femme t'es adorable adorable. ما قال لي jamais vu une femme comme toi، jamais trouvé une femme، t'es la femme unique. ايوا صاحبتي انا يكون ما عاونتوش غيقول لي هاد الكلمات شحال هادي وما سمعتهم. ايوا تزصرني وجيت اختي وضربتها بالتدويشه وطيبت لي عدس، طيبت لي العدس. ايوا اختي كون ما درتش انايا بحال هكايا غيقول لي unique، غيقول لي هاد جوج كلمات، غيبوس ليا راسي وباس ليا يديا. يا اختي سمحي لي تبارك الله، خمسة والخمامس والحرمن في الكمامس. خليني اختي نعاون الراجل ديالي، ماني اختي نبقى انايا نسهر مع ال live مع ال live مع ال live مع ال live، وفي الاخر خصني ما نعاونش الراجل ديالي. غدا عاوتاني ان شاء الله الا كانت عنده شي حاجة. شكرا الزين ديالي الله يكبر بك. الا كانت عنده ثاني شي حاجة غدا نتبعو، ماني غدا عنده غيمشي يدفن الموتى، غدا غيدفن جوج موات، غدا غيدفن جوج موات. خصني ندبر على شي costume نمشي نهز مع راجلي مسكين، الصندوق ثقيل عليه ثقيل عليه، كيبقى فيا مسكين كيمشي يهز الاموات. ايوا شنو ها ماشي بحال الاموات ديال المغرب، هادو راه كيعطيو الاموات كيعطيوهم قيمة في الحياة، ولكن كيكرموهم في الممات، كيتكرفصوا عليهم، كيمشيو يهزوهم ويلبسوا عليهم ال costume ويماكيو ليهم ويقادوا. عرفتي هنا في فرنسا الا مات شي واحد مقلق تيضحكوا جد مو الكلب بالهلي طريلي. بحال دابا الله يحفظ الله يحفظ شي وحده كتموت دايرة كيجيبوا لها واحد الكيني كيبقى يضحكها بحال من هكا، كيبقى يقاد لها كيجمع لها فمها بالسكوتش، ماشي بالسكوتش قسما بالله الا كتلصقوا لهم اللصقه بالايه. قال لي راجلي ديك النهاريات عطاوني اللصقه باش لصقت واحد المراة فمها ما بغاش يتسد لها ولصقوا لها باللصقه. قلت لي اويلي، قال لي وراه ما بغاش يتسد وحق الله العظيم. تحبوني كنكذب؟ حيتاش خاصهم يسدوا لها فمها بحال هكا، ويجي ال kiné من هذيك ها كيجمعوا لها بزز بحال هكا وكيضحكوها، كيبقاو يضحكوها. وعاد باش وحق الله العظيم والله ما كنكذب عليكم، وعاد باش كيجيو كيديروا لهم الماكياج، كيديروا لهم الماكياج وكيلبسوهم احسن كسوه عندهم، وكيديروا لهم كيقادوا لهم الشعار وكيقادوا لهم. تصحابوا بحالنا حنا في المغرب، وحده كتميت دايرة ها كتبقى مسكينه، كتقول مسكينه حله فمها غتجر مع العائلة كاملة، كيخلعوك يهبطوا لك الماء في الركابي. مسكينه كتلقاي وحده كتقول مسكينه حضرت ليها انا في الموت، حضرت ليها مسكينه تمحنت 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 والله الا تمحنت مسكينه، مالها ولا ما ماتش الصقعه حاله فمها، حاسكت الا ما جرات مع داك الراجل، الا حاله عينيها وحاله فمها، ما ساخياش ما ساخياش بالدنيا مسكينه، ما ساخياش. ويلي يا اختي بناتها كيتشواو لي بناتها، ويلي مشات حاله فمها وحاله عينيها الا ما جرات مع الراجل والعائلة ديالها كاملة. ها قال لك اللي كيموت حال فمو هكا الميت لا مشى حال فمو كيجر معاه العائلة، هذه ما يحيدهاش طبعا، حيديها لها انتيا من فمها، حيديها لها من فمها. قالت لك الا مشات نموتها حاله عينيها ولا حاله فمها راه كتجر مع العائلة، وتبقى تقول لك وتحلف وتعطي التليف. كتلقى واحد المراة هنايا راه كنت حاضره ليها مسكينه العام الفايت كنت حاضره ليها مسكينه، حتى هي مشات حال عويناتها مسكينه، ويلي تبعاتها خالتها، بقينا عاطينا من كنازه لكنازه، ما بقيت نطيب في الدار، الكسكسو ولا يضرني في المصران، غنمشي نفتح ناضت ليا المصران الزايدة، ويلي ما بقيتش ديك الساعة ناكل كسكسو من دار لدار، نتبع من دار لدار، عرفتي كاع العزاوات. يا اختي مشات حل عينيها، ما اختي عندك واللي حل شي واحد فمو سديلي، ما بقيتيش خدامه لا الزين ديالي، دابا خدامه مع الراجل ديالي. جاوبيني انا نجاوبك الزين ديالي، قولي لي شناهو فاش خدامه؟ في السداري والسطل والجفاف والتيك توك، ها فاش خدامه؟ على اللي خدام كيبقى سهران. انا ملي كنكون خدامه راه كنمشي نرقد مع 8 غتلقايني راكده. ايا شكرا. منين تيتقاضى الاجال؟ وراه اختي سيري قوليها للمغاربة، المغاربة ما عندهمش الاجال. الا قرصاتك العروسة كتجوجي، الا ماتت شي وحده حاله فمها كتموتي، الا حلمتي براسك الصقع عمرك كتحلمي بشي وحده دايرة العرس، الا كنتي باغا تنتقمي من شي وحده حلمي بها فوق العماريه، زعما ديك راه هازينه فوق الميسان، كتقول لك وحده كتقول لها حلمت بها فوق العرس، نري مسكينه غتموت، نري مسكينه باقا عزبه غتموت فوق العماريه. الصقعه. الا حلمتي بشي لفعه تقول لك هذيك راه عمتك، اللفعه عمتك هذيك، وشوف سير شوفي عمتك اش دايرة لك هذيك. الخوالات ديما مرفوع عليهم القلم، ما كيديروا مساكن والو، ظريفين ديما تيسقوا مساكن في العمات، ديما العمات مساكن واكلين العصا واكلين الدق، فيما تقول لها شي حاجة، فيما تكون مضاربة مع شي وحده عمتها تكون دايرة لك شي حاجة عند البنات، عمتك ورا عمتك باينة ما بغاتكش تتزوجي الصقعه، كون بغاتك تتزوجي ويلي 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 كلشي. انا واحد عمتي اش دايرة ليا، كيلصقوها مساكن في العمات، ديما العمات ديما واكلين العصا. حنا براسنا راه عمات قفرنا، ما عرفتش كيقولوا علينا ميمتي، وباقيين غادي ولدوا خوتي وغنوليو عمامات. انا غنولي عمه، انا بعدا راه عمه عمه عمه. انا عمه وخاله، انا بنت اختي بعدا ديما تتكرمني، سنة ما سخينة بالجمعيه وما سخينة يا لا بنت عمي، انا بنات اختي ولاد اختي انا عزيزه عليهم. تا ولد خويا قسما بالله ولد خويا عزيزه عليه، كيقول لي طاطا، ما كيقول لي طاطا، وتبارك الله راه ولا كبر مني ما شاء الله، كيقول لي طاطا، كنقول لي تسكت ما تبقاش تقول لي طاطا، كتعيني راه الناس كيشوفوا فيا كيبقى يضحك عليا، مع تبارك الله كنت خليته صغيور ولا كبر مني، انا كلشي كيفوتني، كنبقى انايا. واحد النهار مشيت لتونس وعام، خليت واحد ولد خالتي كدوكا، ملي جيت بقيت كنشوف فيه كدوكا، قلت له اش كنتي كتاكل دانينو؟ وكلشي كيفوتني تبارك الله. ولاد اختي ولاو كيتنمروا عليا دابا، ولاد اختي كيقول لي فدوى الصغيوره وحق الله، ومن الفرنسي كان كيقول لي la petite فيا la petite لي بنيتي نوضي شوفي لينا في داك le tableau، نوضي لينا حدا le tableau قولي لينا داك الاكسبريس. الوحيد اللي كنت كنفهمو بالفرنسي هو داك الاستاذ ديال الفرنسي اللي قريت عنده في ال quatrième في السابعة، قسما بالله الاستاذ الناجي هو اللي كنت كنفهمو. عرفتي كيقول واحد الفرنسية بحال ديالي، كيقول لي نوضي la petite. نوضي la petite، شوفي لينا داك الاسبريسيو écrite اش ديري لينا فيه. لي بنيتي، الله يرضي عليك، اللي يلا les garçons، يلا كتبي لينا بنيتي، écris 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 لينا هنا ابنتي، اشنو كديري لي ابنيتي لي. عرفتي الدريات كنوض وحق الله وكنبقى نقول ليه je كيبقى يدير ليا سير بنيتي لي بنيتي لي، وكيبقى يدير ليا بحال هكا بعيني، كيدير ليا بحال هكا زعما. وحق الله كان عنده واحد الصبع قزامي بحال هكا يديني بحال هكايا الصباع، كانوا عنده اقزام وكان مقطع ضفارو مزيان كيلحسهم. عرفتي كيبقى يدير ليا مع كنعقد وكنبقى نقول ليه le ما عرفتي camarade، ما كنت كنعرفها راه camarade. واحد النهار قلت ليه camarade، قلت ليه السابعة يا حسراتاه السابعه، قلت ليه camarade، هو يقول لي camarade بنتي camarade camarade، وانا نقول ليه camarade. عرفتي ديك camarade ما قريتها حتى فشلوا ليا الركابي. ويقول لي الله يرضي عليك بنيتي، صافي سيري لبلاصتك، سيري لبلاصتك، retournez à ta place، retournez à ta place la petite، retournez. عرفتي شحفتو، ما قريت هذيك camarade بعدا كاينه حتى شحفت. وهذاك l'expression écrite انا اصلا ما صايبتوش انا يا اختي، غير شافراه الدريه مسكينه ابتسام انا ضيف. انا يا واحد الدريه صاحبتك قريت معاك في السابعه. شوفي الا كنتي كتشوفيني سمحي لي من هذا المنبر، وانا كنت كنتعدى عليك في السابعه. شوفي هذه الحياة وهذه الدنيا، وانا اختي كنت كنشفر لك الكتاب وكنت كنقرا داك l'expression écrite اللي كنتي كتكتبي وكنتي كتبقاي تبكي وانا كنبقى نضحك. سمحي لي، الدنيا هذه وغدا الممات، وسمحي لي انا كنقلب عليك، قلبت عليك في الفيسبوك ما لقيتكش، وقلبت عليك في انستغرام ما لقيتكش، وكندير recherche وما لقيتكش. المهم الا كنتي كتشوفي فيا، ها انا سميتني فدوى البحري، كنت كنقرا عند، كنت كنبرك انا وياك في الطاولة عند السيد الناجي في الطاولة الاولى. عقلتي فاش هبطنا الزرليقه وانا ندفع كنتي تكربعي؟ سمحي لي الثاني على هذيك، وعمرت لك الطابليه ديالك بالتراب الحمري وبقيتي كتبكي وقلت لك راه كنضحكوا. سمحي لي عاوتاني، انا ما كنتش قاصده، ما كنتش قاصده، بغينا نضحكوا. قلت لها تعالي نلعبوا الزليقه، قلت لها تعالي نلعبوا الزليق، وقالت لي تعالي في هذيك الحفرة تاع الهراويين. وكانت هذيك الساعة الحفرة تاع الهراويين كانت كبيره، دابا راه داروا الرومبا داروها. ايوا الدريات وحنا مشينا كنلعبوا، ما قريناش واحد الساعة وبقينا كنلعبوا واحد شويه. قلت لها تعالي مع انا صغيرة كنبرك فوق الشكاره دغيا كنزرق، وهي مسكينه بغات تعاند معايا، وانا نقول لها صحابات القسم كاملين قلت لهم زيدوا كل وحده دير نوبتها. وهي مسكينه مني بركات انا جيت بغيت ندفعها معايا شويه، تبارك الله ثقيلة ماشي بحالي انا خفيفه، دفعوني وانا نهبط مسرحه نيشان فوق الشكاره ديالي، ما تملمت لها بحال شي قمليله. وهي مسكينه مع ثقيلة بغيت ندفعها الدريات ولا ندفعها من ظهرها وهي تجي مكركبه مسكينه. عرفتي الطابليه ديالها مع داك التراب ما كانش حمري، كان داك التراب الصفر اللي كيلصق، وهي كانت لابسه طابليتها كانت عزه على ديما البيضة كتشقشق، ها بيضة بيضة بيضه. عرفتي مسكينه وهي تقلب، عرفتي ولات بحال الخرقوم. عرفتي مسكينه بقات تبكي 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 تبكي، او قلت لها اختي سامحيني ليا. عرفتي الدريات بقينا نضحكوا فيها شويه، بدات كتضحك، دخلات عند الاستاذ بحال مدردرين عليها مسكينه الخرقوم. اي والله يسمح، الله يسامح، راه كنت كنضحك معاك وحق الله كنت كنضحك معاك، انت راه عزيزه عليا. شوفي شوفي من السابعة وباقي عمرني ما نسيتك، قسما بالله عمرني ما نسيتك، ديما تنذكرك، ديما تنذكرك وديما تنسول عليك وما لقيتكش. حق الله العظيم انت احسن دريه، ظريفة الظرافات الله يعمر. شوفي غيزلان راه باقا صاحبتي وتبارك الله راه تزوجات وولدات ما شاء الله، رانا كنهضر معاها باقا انا وصحيبتي غيزلان، صحابينا تفارقنا راه باقين. ايوا صافي. والدريات اللي كنتو كتقراو معايا باقا عاقلة عليكم بالسميه والكنية كاملين، في التحضيري وفي الثاني وفي الثالث وفي الرابع وفي الخامس وفي السادس والاساتذه كلكم عاقلة عليكم. كنت كنقرا عند واحد، كنت كنتفرق عند واحد الاستاذة كانت كتخلعني ناري، سميتها السادة بديعه، ناري كانت رقيقه بحال العصا ديال الزعافه بحال هكا كاينه، كانت رقيقه عرفتي. والدريات كتعرفوا شي واحد رقيق في عالطول ما فيش العرض، عرفتو بحال السيلو تاع التينيفول وحق الله بحال هكا مسكينه بحال هكا بحال هكا. وباش كتكملها وكتجملها كتلبس ديما الجلابه، ما كتلبس لا رومي لا والو، وكتجي كدير الزيف وكدير ليه بحال هكا، كدير ليه بحال هكا يا الدريات، وكتبقى هادو كيبقاو مدليين، وكتجي كتقول لنا صايبتو الصف ما حفظتيش، اللي ما كيحفظش اللي ما كيحفظش الحفاظه الحفاظه اش كنتي كدير البارحة الحرامي، اش كنتي كدير اللي ما. ما عرفتي الاستاذة ما عندهاش العصا، عندها تقراص نيري، كانت كتقرص الواحد من فخادو. عمرني ما تفرقت المدرسة كلها ما كتحملش تفرق عندها، قبيحة كانت كتعطي العصا اختي. ناري ناري ناري، عرفتي القسم ديالها كانت كتخرج من القسم والدبانه كتسمعيها كدير كتبقى تدور، كلشي كيخاف منها، كلشي كيخاف من القريص. كان كيقرا عندها واحد ولدها كانت حاقره عليه مسكين. ناري كتقول لي علاش البارح ما كتقولش لي في الدار حفظ، ما كتقوليش لي، كتجي حتى للقسم تتقول لي حفظتي، كيقول لها نسيت. ها اللي خرج كيلعب، ها اللي خرج البارح ما بغيتش نقول لك حفظ وقلت تتوقع على راسك وانت هي ما بغيتيش تحفظ. عرفتي ولدها ملي كيجي كتقول لي كتبتي، كيقول لها نسيت. ها نسيت. اخيب حاجة الواحد يقرا عند والدي، وحق الله اللي كيقرا عند والديه كيقفرها، كيطلع اجمك واحد. علاش كياكل العصا كيبقى يطنق فيما يدور يطنقو. لا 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 اختي. واحد الاستاذ عاوتاني ناري، واحد الاستاذ كرب تا هو كان قبيح، استاذ كرب ناري كان قبيح. واستاذ نجيب، استاذ نجيب كان ظريف، كنت مدوزه عليه الدكاكه. ناري ما كنتش كنقرا مزيان، ناري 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 ما كنتش كنقرا مزيان، وكنت كسوله وكيدوروا معايا بالسيلوات و10 ريال ودرهم وداكشي وكنقريهم. اللي عطاني السيلو وعطاني درهم كنقريه، اللي ما عطانيش كنوقف بابا حدا السبوره، كيشي الاستاذ كيعلقو في الباب وكيدير ليه حماله. كاين هذاك الشيء ما كاين، الله يعطيك صحيحتك. هو اللي عطاني درهم كنقلب ليه الورقة وكنخليه يقرا على خاطرو، كنبقى نقز ليه الصف. بحال دابا هذا هو الكتاب كيقول بسم الله الرحمن الرحيم، بحال دابا هو كيوصل كيقول الرحمن علم القران خلق الانسان. كنشوف استاذ ملاهي كنقول ليه بأي آلاء ربكما تكذبان، من هنايا كنقز ليه لهنايا، كنقز ليه لهنايا. كنشوف الاستاذ عاوتاني ملاهي كنقول ليه ذو الجلال والاكرام. مزيان صافي، يلا سير سير انت يا حافظ، سير انت يا حافظ. بحال هكايا عرفتي، خصوصا في القران كنا كناكلو، عرفتي كنقز لي اللي دور معايا وداك الشيء. اما دابا اختي ناري الله يسمح ليا، كنت صغيرة ما نتحاسبش على داك الشيء، ما كنتش عارفه، كنت باقا صغيرة ما كنتش عارفه اختي. راه اش نقول لك، ما عرفت داك الشيء. غنمشي نعس الدريات صافي ل 12 هادي صافي، سيروا تصبحوا على خير، تصبحوا على خير. درتوها ناري، كانت كتقرا معايا واحد الدريه كنيته الحبيري، واحد الدريه كنيته البطيوي، واحد الدريه كنيته اقطيب، واحد الدريه كنيتها سميتها، بزاف تاع الدريات، بزاف تاع الدريات، بزاف تاع الدريات. وحق الله ما نقدرش نذكر السميات كاملين، كانوا كيقراو معايا في التحضيري، كنت كنقرا عند السيد المزريوي. ايوا صافي الدريات سيروا تصبحوا على خير بلاتي. صافي الدريات سيروا اللي قاري، سيروا الله يسهل عليكم. صحاب الموحد سيروا الله يسهل عليكم والله ينجحكم. انا راه ما تحتاجوش تدعيو ندعي معاكم، راه نتوما خصكم تقراو، راه الدعوات ما واقفاش عليهم القراية. راه شحال من واحد كاسول كيبقى ناعس في الفراش وكيقول لمو دعي معايا الحنانه، الحنانه دعي معايا انجح. كتنوض امو تا هي الله يرضي عليك اوليدي، الله ينجحك، الله ينقذ لك من الشوكة، بعد عليك ولاد الحرام، سير الله هو براسو كيبعد على راسو، كيسقط راسو، هو باين عليه ولد الحرام مقطر وكيسقط. كتقول الله يبعد عليك ولاد الحرام، كيبعد عليه الشيطان وكيبقى هو ايوا كيسقط. بحالي انا كنت صاحبتي، انا كنت قبيحة، انا كنت قبيحة. انا كانت كتقول لي ماما سير الله يرضي عليك، الرضا تاع ماما. انا كنت ملي كنعجن ماما الا بغات ما نحفظ ما والو، خصني نعجن. الا عجنت وسيقت ليها الدار وداك الشيء كتجيني نص رضيه، نص رضيه. الا بغاتني ترضى عليا 100% خصني الدار نخليها كل نهار نطلع الزرابه نحكهم ونخمل وكل شيء. وما تتقول لي، كنقول لها عييت، كتقول لي عييتي على مالك؟ انا يوم ملي كنت قدك راه كنت كنطير مع الطيور كاع، ما كنت هادشي كنت كنديروه من ورا يديا. السلام ويلي باقي حاتم، عمرتي ال compte ديالك من عندي يا حاتم. حاتم كان مني الله بدا كانت عنده واحد abonné، مني وليت كندير ال live كل مرة يجي يقول لهم السلام عليكم كنعيش في اسبانيا، ما كايناش شي بنت الناس كملوا في الحلال ودير وليداتها، ولات عنده دابا 700 قريب 8000. وشوفوا السيد، شوفوا هذيك 8000 كلها اللي عندك اخويا ما لقيتيش بنت الناس، 8000 كلها ما لقيتيش بها بنت الناس. شي كون كانت 100 راه تلقى ماشية بنت الناس، تلقى بنات الناس تا 1000 عندك في الابونيات وما لقيتيش بنت الناس. ولا خويا راه واخا انت تلبس جلابه وتولي بنت الناس ما تاخذ راسك. شي انت تلبس جلابه ودير الخمار وتصلي صباح وعشيه، موحاش يعجبك راسك، ما موحال يبان لك راسك واش بنت الناس كاع. ah oui بزاف اخويا. انا راه جيت اخويا، راه انا راه غير 500 واحد عزلت منهم واحد ما كملت معاه حتى 15 يوم، قرمت عليه وتزوجنا. هادشي راه كاع ما كاملة 15 يوم، ما كانوا عندي كاع 1000 ما كانش عندي كاع. يا ويلي اخويا بزاف بزاف. ترى واش هاد المراوات اللي كتلقاهم واش كتاخذهم لك ولا واحد لك واحد اللي عزيز عليك كتسبق واقيلا اللي عزيز عليك، باينة فيك ولد الناس، باينة فيك الخير، فيك الخير، كتفرق الخير على ولاد خالاتك، تتزوجهم ولاد عمامك باش زعما كاينه ما يلوموكش نهار اللي تزوج وما تعرضش عليهم، ما يلوموكش، يقولوا مسكينه مسكينه ما ارتاح في دارو تزوجنا كاملين. وعندك عادوك اللي غادي يتزوجوا ويولدوا ولادهم، عاوتاني بقات لقيت لهم في ولادهم تتولي حتى هي هارم. يلا تصبحوا على خير البنات، الله يكبر بيكم، تصبحوا على خير. ما سخيت بيكم، ما سخيت بيكم.